يقول يضغط ال1 و R1 و R2 عشان اكسر راسه. تدرون اني ارتكبت حماقة ولا ما تدرون؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رجعت لكم بالمقطع الثالث من تختيم God of War. قبل ما نبدا لا تنسون ال like يا شباب، واذا مو مشترك اتمنى تشترك عندي بالقناة، واتمنى لكم مشاهدة ممتعة. حلو، انا اخر مرة وقفت هني، فراح اروح اكمل واسوي الخطأ اللي قلت لكم عنه امس، اللي سجلت واخر شيء شفت انه ما في صوت. وين هذا؟ في واحد ازرق هنا، تعال. حلو، nice. وان شاء الله بس اخلص هذا راح العب Resident Evil، او ممكن اخليها بالليل، يعني وقت متاخر شوي، الساعة ممكن 12. الولد خايف تدرون. Nice. شلون فرحان الولد؟ لأنه خايف من ابوه اذا اخطأ يهاوش، عرفت شلون؟ لو تلاحظون طاحت السكين منه من الولد وراح كمل، بس ما راح يبلغه، ما راح يقول له ترى طاحت منك، يبي يشوف الفهاوه فيه ايش كثر. اختفى بالضباب، تخيلوا. هو قاعد يناديني، بس. والله ضيعت. ما في شيء. أنا طريقي خطأ، ما طريقي صح ولا خطأ ما أدري. لا والله شكله خطأ. اي والله خطأ. ارجع. هني الحين ينادي الولد، فلازم اطلع من هني اول شيء، بعدين اروح يسار ولا اكمل؟ لا يسار. بعدين يسار، هم خطأ. روح يمين يلا. بس هذا المكان والله ظلمة ما يبين. شو شلون قاعد يناديه؟ Atreus! We didn't know he belonged to anyone. He doesn't. He's my friend. والله متحمس الولد، راح يصيد الغزال. Then help fix this. هذا الخنزير سوري. Please. Hold, I said. He's losing blood. من متى الغزال الخنزير صار غزال؟ You needed food? Target practice. هذه ويت شو اسمها، الناس اللي عندها قدرات تتحكم في الطبيعة. I will not let him. You, the arrow cut a tideway inside him. Find both ends and hold them tightly. Start with the left side. Grab it and hold. Now the right side. Hold it tight. Grab and hold the left end of the tie. Now the right side. Hold good. Now pull them together. Line them up. هي قاعد تقول ارنب. Suna. Foka. يا سلام يا التفاصيل يا اخي. You're a witch. I can't finish the healing here. My home is just beyond the trees there. You will carry him. He must not die. Good. He seems stable and calm for now. Grey thought. ايه هي تتحكم بالحيوانات هذه. This way. مكتوب يقول لك اتبع هذه اللي اسمها ويتش. That bow's a little big for you, isn't it? My mother made it for me. Said I'd go into it. I've never seen اتوقع شنو اللي صار؟ She must ان الولد ضرب الخنزير، والخنزير هو مال هذه البنت. She's dead. We're taking her وجت ashes الحين to the highest peak تب in the تعالج الخنزير لان It was her last wish. Boy, I'm هي مسؤولة عن الحيوانات. We're here. You live in a tree? Not in it. Below it. Hemele! Look! شوف الشجرة. It's all right. يا ساتر، شوف شنو طلع. سلحفات. Is he friendly? Boy. I promise you, he's safe. يقول هل هذه السلحفات لطيفة؟ يا عمي وين لطافة؟ شايف وجهها أنت؟ He won't hurt anyone. يا ساتر، شوف التفاصيل، شوف. والله تاكلك هذه بعضة واحدة. Quickly. Place him on the stave there. Keep him still. You live alone? It's better this way. Yeah, my father doesn't like people either. Boy. Well, you don't. Hold him still before he hurts himself. Good. Shh. Easy. Rest now. I need two more things. Fresh red root grows just behind the house. Can you pull a cluster? طلبت منه يروح يجيب لها شغلة، بعدين هو طالع أبوه قال له أوكي روح. I know you're a god. Not تقول أنا أعلم أنك إله. He doesn't know, does he? About طبعا your الإنجليز عادي عندهم يحطك إله، ما عندهم أي مشكلة. That is none of your concern. The gods اللاذين of these على realms قولتهم. don't take kindly to outsiders, trust me, ever. But you're right. أنا ما أحب، تدري عاد أنا ما أحب ألعب وأنا جوعان، لازم أكون ماكل وخالص. I also need lamb's cress. Do you mind? It's a white petal flower in my garden. Just a handful. Fine. Lamb's cress. طلبت مني شغلة. تبيني أجيب لها ورد. تبيني أجيب لها فلاور، بس ما أدري كم وحدة تبي. واحدة. ارجع يقول روح لآتريوس، لا تروح للبنت. فخل نروح للولد. Can you help? I can't quite. المسكين مو قادر يشيل شوف شوف شوف. Would this help? I dropped it? When you were chasing the animal. هذا اللي طاحت منه قبل شوي. What's wrong with me? If I, صدمه. if I lost it, then You did lose it. يبي يركز، يقول ابو الولد، الابو قاعد يشد عليه. I'll take better care قاعد of it from now on. يصنع رجل على قولتهم. ممكن ايه، ممكن مشروب بارد، ايه معقولة. خلينا نرجع لهذه. يقول ارجع الى اسمها ويتش. Oh, exactly what I need. هي ما ادري شلون تبي تسوي، ممكن تبي تعالج الخنزير لان احنا So he's gonna live? كنا نبي نقتله. Yes. Then we are leaving. Wait. Not without thanks. يقولها بغادر، تقول لا انتظر. You want solitude? This mark will hide you from those who might make شوف your journey نظراته difficult. يا اخي، شنو هذا؟ Luina. طبعا هذا مستسلم. شوف شوف. Luina. Himalay. شفت هذه عندها قدرات بس ما There's ادري. a shortcut below the أحس إنه house that بنهاية leads اللعبة راح safely out of تقلب these علي. woods. Follow this path down, then head towards daylight. أحس والله ما أدري، شاك إنه بال Will we see you again? As much or as little as you like. راح تقلب علي نهاية اللعبة أتوقع، أو قدام ما أدري، لأن حتى كريتوس مو متقبلها، نظراته لها. This underground passage should put you back on your ربحت path. صديق جديد. Just use the boat. Wait, and take this. You can use it to orient yourself and navigate the world. ويتش كومباس It اسمها. will always steer you towards your goals. يقول لي روح للغارب. I see a boat. يقول لي روح للبوت. Ready yourself, boy. اوه، هذه المخلوقات الغريبة. لا لا لا، ابي تروح وترجع عليه. Nightmares. Mom used to tell me about them. Didn't think they were actually real. Nightmares? Yeah. They give people nightmares. Or they are nightmares. I don't remember which. I wish I could ask her. عندي تطويرة. نايس. الحين خل نروح للبوت، ما ادري وين صاير. هذا هو. Now we'll get to the mountain quick. I just can't believe I'm here, doing all this. There was a time I thought I'd never leave our woods, or even my own bed. You were not to blame for your sickness. Oh, I know. I guess I'm just saying. This is great. There's the mountain. Look how close we are. We flow into seawater. شنو اللي إن بعض الظن إثم؟ أكيد إن بعض الظن إثم. If that smells the sea, لأنه هو بالأخير ظن. the sea stinks. ممكن يكون صح، ممكن يكون خطأ. فإذا كان خطأ فيكون إثم. Look at that. It's Thor. Thor, God of Thunder. That's right. I never thought you listened when Mother spoke of the gods. I seldom did. يا اخي غاثتني اللي فوق هذا اللي مكتوب العب عن بعد. Oh, بحاول اشيلها، بحاول بس شوف شلون طرق اني اشيلها. an Aesir god, son of Odin and Frigg. And Odin is king. That's right. Why do you ask? صديقه، اي صديقه، شنو احنا الانجليز عندهم صداقه، شنو المشكله؟ احنا عندنا اثم على طول يا حبيبي. I see runes there. لا ما يصير بنت تصادق ولد، هذا ما يصير. Can't quite make it out. اضغط مربع. الحين خلي الولد يقرا هذا، يقرا الكلام. It reads, Sacrifice your arms to the center of the water. Awaken again the cradle of the world. What? Throw our weapons into the water? Guess that won't be a problem for you. ما ادري، حاسس إنها ترى راح تقلب علي، اللي اسمها هذه witch، اسمها witch، راح تقلب علي، ما ادري ليش. احس بصراحه هذه اللقطه شفتها بال trailer، حذف ال axe. The axe did not return. يقول ال axe انه ما راح يرجع. يا ساتر، شوف اللي جاء، شوف اللي جاء. قلب لك البحر فوق تحت. What is this? خلى حتى الجو ليل. شوف، شوف، شوف كبر عينه. It's the world serpent. يا ساتر، يا ساتر، يا ساتر. تخيل تدش fight مع هذا. شوف وجهه، شوف سنونه. اوه، هو اللي كان ماخذ ال axe. اسمع الصوت، الصوت. يا ربي. Yeah, Mom said he's friendly. What is it saying? I don't know. والله صوته. ما راح يسوي لي شيء، ما راح يسوي لي شيء. الولد يقول amazing، مستمتع الولد. And there's a statue of Thor, except I can see a lot more of him now. The water dropped and the serpent rose. Oh, that must be why the beach wasn't there before, see? And there's the mountain. Look it. شوف الطير هذا بصيده، بحاول اصيد الطير لان الطير هذا يعطيني شغلات. It was all just under the surface. Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag. خليني اروح، بحاول اصيد الطير الاخضر هذا، برجع له. We're going to the dock first, right? انا احاول ارجع له We'll be بس. the first people to walk on it in who knows how long. بس ما اقدر اضربه من هني، ما اقدر. He's one of the giants. ما اقدر، He's لازم so اطلع. big he's wrapped around the whole world and bites his own tail. An exaggeration. I don't know. Looked pretty big to me. قاعد يقول افتح الخريطة. How long do you think this has been here? A very long time. أكيد، أكيد، الإشعار اللي بالسوني أكيد. Is this the way to the mountain? It would seem. قاعد اسمع صوت If it خطوات. isn't the bearded beaver in his sack seed, have I got something for you too? Brock? هذا الأزرق، هذا التاجر، مو التاجر المطور. None of your fucking business. Now get in here. I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot. I saw it first. هذول عائلة Okay. هم اللي يشتغلون يطورون أسلحة مقابل تعطيه What do you think he wants? الفلوس. To test our patience. When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding. They'll be clawing all over each other just to catch خليني أروح a whiff أطور of my عنده. wares. يقول يتحدث مع بروك، اسمه بروك. تعال اخلص. خلنا نتحدث معه. The pile of rocks there? With that key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree. A shortcut between the realms. If you ever see 'em out in the world, use it to get back to me quick. But it's only one way. شنو اللي هذا Straight بويكا؟ back here and nowhere else. بويكا أو And بويكا، شنو whatever يعني؟ you do, never, never, ever, never, ever throw yourself over the edge of the path, lest you want خليني اطور عنده بس. Yeah, I don't see us. عندي، شوف عندك التشيست ارمر اللي هو درع الصدر. وعندك هم هذه تضغط اكس. حلو، عندي اكثر من شغله، بس انا بركز على الاكس. بركز على الاكس اهم شيء. حلو، الاكس شنو يعطيني؟ هذا يعطيني كم؟ يعطيني 1 سترينج. يعطيني 3 سترينج. صراحة ما أدري شنو هذه، بس خلينا نختار هذه. حلو. الحين خلاص أنا ما أقدر أطور، ممكن أقدر أطور السهم مال الولد. ما أقدر أسوي شيء خلاص. الحين لازم make your way to the tower. حلو، خلينا نرجع الحين نقول نروح للتاور. خلينا نحاول اقتل هذا، ممكن يعطيني شيء. لا والله ما اعطاني شيء. انا بالاخضر، هذا الاخضر من النوارس اللي تعطيك شغلات. حلو، في تطوير الولد. يا هذا جاء. خلص عليهم بسرعة هذولا. حلو حلو، بس خلنا نخلصهم. اوف، هذا ينفجر اذا مات. الانمي هذا اذا قتلته راح ينفجر وراح يدمجك. اضربها يا حبيبي. اخ والله عليها جت، بس والله ما ادري اذا اقدر اضربها، لان هذا شيء مهم صراحة بالنسبة لي. خطأ، هم خطأ. خلينا نركز، خليني اعطيها. والله ضربتها، اتوقع ما يصير. والله ضربتها. شوف شوف شوف، هالمرة بس خلاص. هالمرة إذا ما قدرت معناته إنه ما يصير. خلها تولي خلاص، مو شيء ضروري صراحة، وهو ضروري بنفس الوقت ما هو ضروري. خلي الولد يقرأ هذه الشغلات. If we find a cipher, I bet I could figure it out. ممكن من هني اقدر اصيد الطير، ممكن، لانه راح يكون اقرب. اي صح صح صح، عرفت. فجر هذا راح يفتح لي طريق جديد. خلينا نشوف الطير وين صار. والله شكله اختفى الطير. اوف جوني هذول المزعجين. ضرب السم. بس خلاص. الحين شنو راح اسوي؟ الحين راح اخذ ال، راح اكسر ال، راح اكسر هذولي. بس شلون افك الحديد؟ افك الحديد عن طريق هذه، اضرب هذه، اضرب واضرب الثانية بسرعة، اسحب ال axe، اضرب هذا واحد، اسحب ال axe قبل لا يفتح الحديد، اسحب ال axe، اضرب الاخير، بس خلاص انتهى الموضوع. خلينا ناخذ الصندوق. هذولي كلهم، هذولي مهمات، هذولي كلهم التفاح من ضمن تطويرات الأسلحة، فأنت لازم تاخذهم. بس خلاص اطلع الحين. خلاص الحين ممكن اخلي الولد يصعد هني ولا ما يقدر؟ لا ما يقدر. اوكي الحين اروح ارجع لنفس المكان. ارجع لنفس المكان. خلاص الحين خلصت المكان هذا لوته. ارجع لل boat. اي ارجع للغارب هذا. والله ما ادري صراحة، انا رجعت للغارب بس خلينا نشوف وين يوديني. 45 متر. اتوقع نفس المكان. حلو nice. حلو الحين انا بطور مهارات قبل لا ادش. ما اقدر اطور الولد. حلو الحين نجي لهذه المهارات اللي ما اقدر اطور شيء. هم لحد الحين ما اقدر اسوي شيء. خلينا ندش خلاص. حلو موجودين. اوه موجودة هذه. موجودة هذه اللي تقول حورية بحر. خلي الولد يقتل هذا. اقتل يلا. خلي الولد يقتله، ما راح اضربه. عندي ال reload مال الاسهم سيء. شوف الحين واحد سهم، واحد اثنين. اوه هي نفسه هذا. خلاص خليه يولي. في بعد راح يجي احد ولا شنو؟ حلو انا ما احتاج ما احتاج ال heal الحين. بس خلي الولد يسوي read للكلام، يقراه طبعا. Look here, another. Look, It's the world serpent. He's so much bigger than I imagined. Oh, look! He bit Thor! Or will bite him. Looks like. حلو خلاص. مثل ما قلت الولد هذا الولد يقرا كل شيء. يقرا الخرافات الموجودة على What is that? It smells awful. Poison. I told you. We should come back with the لا cipher. لا اضغط مربع، لازم اضغط مربع. I told you. We should come back with the cipher. I still can't read these. تمام، بيقول انا قريته وخلاص. الحين المنطقة هذه فيها نفس الغاز السام، لو ادش عليه راح يدمجني. راح تضغط الشعلة هذه تضرب عليها، خلاص بعدها راح تقدر تدش وتلوت، تقدم شوي تقدم شوي بس، بعدها تسحب الاكس وتكمل وتاخذ هذه، بعدين توقف الشعلة هذه بالطريقة هذه، بعدين تمضي قدما وتسحب الشعلة مالتك. الاكس قصدي، بعدين تجي لهذه اللي راح يجونك هذول المزعجين. شوف شوف شوف، خليه يجي، شوف خليه يجي. خلي الولد يجي. شوف شلون دمجته، شوف شلون خليته جمدته. لا ارجع ارجع بس، خلاص راح انتهى موضوعه. هذا شنو هذا؟ نمر على شكل تنين ولا شو وضعه؟ هذولي ما شنو صراحة، ما عرفتها شنو بصراحة. خلني اطلع. نصعد. Oh, what were those things? They smell awful. بعدين نسحب الاكس قدام. Poison magic. She was the one who showed me how to disable them. What? It's just funny to think of her teaching you something. Yes. Whoa. Sure is foggy here. حلو، الحين جينا هني. Another dwarf. Should we? No. He is of no consequence. Hi. Excuse me, but how did you come by that axe? That is my concern alone. And while I won't dispute that, I know that blade. قاعد يقول له بيعدل لك الفاس مالك، هذا نفس الاخضر، اخو هذا اللي الازرق اللي يسوي الاسلحه، هذا نفسه، هذا اخوه. See the woman we made it for. I was, well, I am quite fond of her. هذول شغلتهم يصلحون الاسلحه ويطورونها لك. Turns out that you did something to her. يا عمي شوف راسه. It was my mother's. She left it father before she died. Faye's dead? I'm very, very sorry to hear that. She was a fierce warrior and a good woman. Okay. I will make improvements to the axe. But بخليه يطور لي الحين، بخليه يطور لي سلاح. Well, it's true, but knowing your mother, she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother. I knew it. You are Brok's brother. The other half of the brand's here. The blue one is your brother. Yes. والله صوتي Though my talents are vastly superior. يخارش على No قولتهم. boast. I swear to Freya. Do not undo his work. Improve upon it only. Yeah, but can you Can you put it down? شوف النظرات. There, that handle is No. filthy. Okay then. I will just. Oh. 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 Oh, is that dried blood? Oh. So, what were you working on? Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down. And you know how to fix it? Not شوف even شو a يسوي little. شوف. Oh, I could use a distraction. حلو، عندي تطويرات بعد. حلو، نايس. هذه شنو؟ ما ابي اطول، ما ابي اشوف، خلنا نشوف شنو ابي انا. تشيست ارمر، لا ما يصير. You don't need to make excuses لا to تضغط say دائرة، لا تضغط Where shall دائرة. we begin? خلنا نشوف الولد، انا بحاول اطور الولد. ايه في تطوير الاكس، بس تطويرة الاكس موجودة عندي اتوقع، ولا مو عندي؟ لا مو عندي. حلو، نايس. Brother lay his hands on again, but if he does, tell him to temper his steel longer. He's warping the bit work. اقدر ابيع له، خليني ابيع له. Where were you even carrying? بعت له شغلات صراحة ما ادري شنو. Was there more to discuss? الحين بحاول So, اطور what brings بعد. you around, friends? إيه، بس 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 بس. He's tight. Who knew? Master Atreus. اوه اتريوس نسيته والله، سحبت عليه. معلش معلش معلش، اسف What اسف. shall it be? المرة الجاية ان شاء الله. صدقوني اقدر اشتري من عنده شغلات. اقدر اشتري، ما ادري شنو هذولي، خليني اشتري الاخيرة. انا شريت منه شغلة، اتوقع اني اقدر اطور، اتريوس الحين، ما عندك مشكلة. خلينا نشوف، خلينا نجرب. Anything you need, young sir. لا والله ما قدرت، سحب علي What more do you صراحة، need? وهقني، بس معلش. حلو، بس خلاص، خلاص، You're كافي. not in a hurry. اي خذيت شغلة يسار لونها خضرة، ما ادري ايش تسوي صراحة. هذول سميناهم امس حثالة المجتمع. وين في بعد منهم ولا خلصوا؟ يا جت السحلية. ايه هذا وخر انت، وخر انت. لا، شو قاعد يبلغني الولد. وخر. شوف اللي يحذف علي اللي فوق. هذا خلينا نخلص منه. هذا مزعج يا أخي. حلو، نايس. I can fire more arrows next time. Just give the word. خلينا نروح هني. Focus up. تمام، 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 تمام. خلني آخذ، عندي هذه يمين بحرف الام بعدين يسار. في واحد يمين قاعد يحذف علي. هذا هو. حلو. ضيعتهم والله صراحة اشكالهم، بس خلينا نشوف. هذه خطأ، هذه خطأ، هذه وحدة. بعدين لازم نوقف الدخان هذا علشان اشوف. هذه خطأ، اضربها. لا اضربها. بعدين هذه اتوقع انها صح، ممكن تكون صح. نروح نضرب الثالثة، بس الثالثة وين صايرة؟ هذه واحدة، هذه الثالثة. الثالثة بخليها يمين، لا خطأ خطأ، لا والله خطأ. تمام هذه خلصتها. الحين باقي لي هذه. شوف هذه اللي على شكل كأنه بي. اي والله هذه هي. اتوقع خلاص. اي بس خلاص. نفس اسمي، نفس اسم التيك توك يا شو اسمه، نفسه بالضبط. نفس تويتش وتيك توك نفس الاسم. هذه والله ناسي شلون اسكر الدخان مالها، ممكن تكون من ضمن الدخان هذا مع بعض. لا ما له شغل، مو نفسها. هذه النار مالتها. انا اسم حسابي في تويتش وتيك توك كله نفس الشيء. You think all dwarves are as weird as Brock and Sindri? Wonder why they don't get along. I mean, they're family. حلو nice. بطور ممكن. ليش ما اقدر اطور المهارات؟ غريبة. Okay. انا ما احتاج شو اسمه. Atreus, to me. I'm coming, I'm coming. Please be careful. I'm still fixing that. حلو، الحين انا باخذ هذه بس. بصراحة هذا الصندوق من الصناديق المهمة اللي المفروض اني ما اطوفه. بس خلينا نشوف مكانه، خلينا نشوف الشعلة وين صايرة مالته. هذيك الشعلة، هذيك هي شفتها. والله خطأ. حلو حلو تمام تمام. هذه متى ارجع لها؟ برجع لها بس اخلص من اتقدم شوي وارجع راح اخذها. إيه وهذه ثانية بعد. صراحة انا لعبتي التلويت هذا مقفل بعد. بحذف، شوف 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 الطريقة اللي بسويها. بحاول احذف ال axe هني وبلف من هني وبسحب ال axe، ما يصير. احذف ال axe هني، ارد شوي، اسحب ال axe، ما يصير. حلو حلو تمام. الصندوق هذا مقفل خلاص، اسحب عليه كمل. something up there. اغير Can't قوة tell. Are we الفاس. getting closer to the mountain? We are. شلون اغير قوة الفاس؟ مو فاهم يعني. انا اللي عارفه اني انا مطور الفاس، عندي تطويرات، عندي هذا التطوير الاقوى. انا ماني عارف شلون اغير قوة الفاس، يعني قوة الفاس اللي اعرفه تضغط مثلا تضغط ال L2، R2 و L1، وتضغط الحين R1 راح تكون قدرة السلاح. بس لازم اضيف شيء على السلاح، بس قدام اتوقع راح اضيفه. سهم الولد. بس شلون اتحكم فيه سهم الولد؟ اتحكم فيه عن طريق القائمة المنيو يعني؟ المشكلة ما عندي مكان اني اتحكم عن طريق الولد. انا ادري، انا عارف ان الولد يضرب بالاسهم، انا ادري ان الولد يضرب بالاسهم، بس ما في شيء يضرب فيه لحد الحين. فقدام راح اطور شوي. اطور قدام، اطور شوي. راح اختار له السهم اللي يعطي 3، واتوقع راح اسوي له ريلود سريع للاسهم. ترى انا موصل للمنطقة هذه، بس شنو المشكلة اللي صارت مثل ما قلت امس؟ اني انا ما سجلت، بس ما في صوت، فلهذا السبب قاعد ارد واعيد التختيم، عرفت؟ اشوف هذا شنو؟ لا خلي هذا افضل. اوه هذه الساحرة جت. خلني اشيل حلو. الحين الولد هو راح يتفاهم معاها. الحين الولد هو اللي يذبح الساحرة مو انا. بس عندي reload سريع بطيء مال الولد. شوف الولد قاعد يشحن، شوف. تعال وين الولد راح؟ خل اسحبه، خل اجيبه هني. خل اجيبها عند الولد، والله ما ادري وين الولد يا اخي، قاعد ادوره. والله ما ادري وين راح. يبين انه الولد فوق. اللعبة مقلشة يا شباب، اللعبة مقلشة احس. لأن الولد مو موجود، الولد قاعد يدوره ما ادري وينه. خلت تولي، خلت اسحبها هني. خلت تجي عندي لاني ما ابي اروح عندها. المشكلة ما اقدر اضرب الساحر انا. حلو ما بقى شيء خالصة. سوي dodge يا شو اسمك، سوي dodge عافية. راحوا الطلقات والله. انا وهقت الولد بالنار، مو راضي، مو قادر يطلع. انا قاعد اقول الولد هذا وينه؟ طلع محشور المسكين، والله طلع محشور. يلا موتي، يلا موتي، يلا زعجتيني، يلا موتي. الولد متعقد، ابوه قاعد يقول انت مو جاهز للقتال. الكل يقول انا مو جاهز، انا مو جاهز. بس خلاص. يلا جاء دور الحين التلويت. والله انا ما ادري طريقي هني ولا هناك. We'll need something to get through this one. هذا مقفل. إيه لازم اطوره، بس ما في تطوير لسهم الولد لحد الحين. لازم اتقدم شوي عشان اطور السهم. خلينا نشوف الحين ممكن اقدر. ايه حلو اقدر. انا عندي الحين اقدر اطور لهذه التطويره، هذه اقدر اطورها اللي هو يعطيك ال bow fire rate، يعطيه fire rate للسهم. هاي تطويره اولى للولد، تطورت للسهم. الحين راح نصعد فوق. For this last leg up the mountain that maybe I can carry her? I told you no. Why? She meant more to me than you anyway. What? I just meant I اللعبة spent more time حلوة. with her. You were off hunting a lot. بس ما واجهت البوس الغوي. ما واجهت تخيل، شوف. حلو. انا عندي خلي الولد يقتله، خلي الولد يقتله. انا عندي هذا الاحمر هم نفس قابل للانفجار. حلو. الحين انا عندي هذه الحمر راح افجرهم عليهم، بس يجون علي، بس يهجمون. خلينا ننتظر. هذه وحدة، هذه ثنتين، هذه ثلاث، هذه أربع. حلو، نايس. خلينا نتقدم شوي بس. جانا جانا الغوريلا. يا الله شنو هذا؟ في تأخير ممكن بتويتش، تأخير بسيط، تأخير بسيط ما يذكر، تأخير بسيط. أنا قاعد أشوفه بتويتش. يا ساتر. ما مات ترى، ما مات. حلو حلو تمام. الحين بسوي لهم كمين، بسوي لهم كمين، بفجر عليهم ال. حلو تعالوا تعالوا كلكم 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 كلكم، تجمعوا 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 كلكم كلكم. ايوه تعال، ايوه بس خلاص ولعت فيه. شوف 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 سويت فيهم، ولعت فيهم. حلو تعالوا انتو. يا ساتر هذا جاني. تعال تعال قرب، تعال هنا تعال هنا، قرب هنا قرب هنا، تعال هنا، تعال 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 تعال، قرب قرب شوي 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 شوي. عافية عافية عافية. هات هات. والله غلط. خليني اقطع خليني اقطع خلاص بفنشه. انهي خلاص النهاية. يقول يضغط، يقول يضغط ال1 و R1 و R2 عشان اكسر راسه. تدرون اني ارتكبت حماقة ولا ما تدرون؟ تدرون اني ارتكبت حماقة ولا ما تدرون؟ اي والله ارتكبت حماقة قوية صراحة، بس خلاص مات ال المفروض بعد ما ركبت على راسه خلاص اني اطق ال1 R1 و R2 عشان افنشه. شلون يفجر نفسه علي؟ حلو هذه شغلات كثير والله. حلو nice. الحين نفجر هذا عشان يفتح لي طريق، بعدين ننتظر النار تخلص، بعدين تفجر الثانية هذيك، ناخذ الصندوق هذا. حلو nice. الحين نروح وين نروح؟ والله اني ناسي شلون. اوه هذه هي الحمراء، شفتها شفتها. خذ الصندوق. شوف هذه شلون، شوف هذه شلون. هذه قوية، هذه قوية، هذه مالتي انا استخدمتها حيل قوية. I can see why Mom wanted us to bring her here. Indeed. طريقنا فوق. Is that Smoke? Stay back, boy. Ugh. What is that? You must find another way up. The witch! Wish she was here. Bet she could get us past this. My magic is useless against the Black Breath, and there's no way around it. Odin saw to that long ago. What are you doing here? جتنا ثاني مرة تقول ايش تسوين انت هني؟ Welcome to Alfheim, gentlemen. Think you can spot the light? I can barely see it. Something's wrong. See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple. We'll find what we need there. No. No, no, no. Damn it, not yet. What's happening? To restore the Bifrost magic, you must step into the light. انقلب السحر على الساحر. زعلان شو اسمه الولد مستانس انها معانا. She's not dead. Is she? Not likely. Come. Look at this place. Stay by me. Touch nothing. للاسف ما اقدر. للاسف ما اقدر اسوي She's سكيب probably not لها. coming back. Is she? وانا ما احب الحوارات ترى على فكرة بالالعاب ما احب الحوارات نهائي. خصوصا اذا كانت مثلا اللعبة لغة انجليزية. تقعد تتكلم انت ما تدري ايش قاعد تقول اصلا. I think you killed it. Look up there. Whoa, what's that about? Not our concern, boy. Focus. وين اروح الحين؟ والله ضيعت. الحين لازم اكمل شوي. خلي الولد يقرا الكلام هذا. Boy. What does it say? Something about an eternal war for the light. I don't get it. If both sides need it, why not just share it? Greed. You will find it a common cause for war. حلو نايس. They أشم keep ريحة murdering the بوس. White Elves. It is war. The end of one. The robed one's lost. Oh. Dark Elf, watch him! Need more time! والله قاعد يضربون الولد. Almost ready. All set. صارت ظلمة. أوف، صارت ظلمة. والله ما قاعد أشوفه. وينه هو؟ يخرب بيته قاعد يتحرك كثير هو، شوف قاعد يتحرك بسرعة. تعال. خليه يضرب الولد. هني يا أتريوس. ها. What are they attacking us for? We didn't do anything. حلو نايس، خلصنا More منه. will come. Ugh. Where's this stuff even come from? Yeah. اوكي. Did you say something? No. Wait, is that Sindri? هذه طريقتها، تجون هني تضربونهم ضربة واحدة، ثلاثتهم ضربة واحدة بس خلاص. سوي ال boat free اللي هو تحرر الغارب. اشوف شنو ممكن اطور. To work we go. حلو، خلني اطور اتريوس لاني اتوقع اني سحبت على الولد المسكين. انا ما ابي، انا ما يهمني دمج الولد، انا ما يهمني، انا يهمني انه هو يدمجهم مو هم يدمجونه. والله ما ادري شنو الافضل صراحة. هذه في سرعة قاعد يكتب لي. حلو حلو، ربحت جائزة قاعد يقول. بس تمام تمام، طورنا الولد خلاص. بس الحين حنا تمام، بس ما اقدر اسوي ولا شيء. خلني احاول اني ما عندي شيء، حتى ما عندي شيء ابيعه. شوف عنده مثلث، شنو المثلث؟ المثلث يتكلم معاه، فما ابي اتكلم معاه انا صراحة، لاني انا وين فاضي له. حلو تمام تمام، عندي الحين قدرة اللي هي هذه انا ما ابيها، هذه حلوة. خلنا نشوف الولد، خلنا نطور من الولد اهم شيء. ما اقدر، ما عنده شيء الولد. خلنا نشوف ال axe، شنو عندي من ال axe؟ حلو، عندي هذه مالت ال axe، وعندي هذه، وعندي هذه. لا ما احتاجها، هذه غوية جيبها. اكس اكس اكس، حلو. بس تمام، الحين راح اروح اسحب القارب. اي مو هذه مشكلتها، طولت حيل حيل بالكلام، فانا ما احب الحوارات الكثيرة صراحة. خلاص يعني تعطيك الزبدة وبس. والمفروض يكون عندك حرية الاختيار انك تسوي skip، يعني انا ما ابي اسمع الحوار، يعني شلون؟ الساعة كم الحين؟ 9:30. Again, I said nothing. Wait, could have sworn you said something. What is it, boy? Voices. You don't hear that? I hear nothing. It's going away now. It was screaming. Lots of voices. Angry. مسكين الولد وجهه مقطع. You really didn't hear that? No. It felt. صدقون ما في سكيب للحوارات، قريبة يا أخي. Look, should we try talking to them? No. But maybe they need help. They do not stop us, so they do not concern us. But They maybe... do not concern us. انا طريقي صح. بعد ال game هذا بس اخلص هذا راح اشغل، راح العب لعبة، It must be the ring راح العب Resident Evil بعد شوي. بس اطفي هذا، راح اخلص هذا، راح اطفي البث وارد اشغله ثاني مرة. Look, they have sand bowls in Alfheim too. بس انا وصلت بطفي هني يعني، بس اتقدم شوي واوقف Without me خلاص. or within me, death is sure. Yet within you, I am life most pure. But I don't see any runes around here. We must find it. Back to the boat. It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a beautiful place. اتوقع ان The blue door. هذه الساحرة It's gotta be the entrance. Let's go. مسهلت لي الطريق. شوف حتى هذا الطريق فتحت لي اياه. Careful, boy. What are they doing? كأنه يقول كفو بوي. اوه جو الذباب. They covered the crystal with that stuff. Why? To prevent reinforcements. جو الذباب. شوف خلي الولد يقاتل معاي، خلي الولد يقاتل. شوف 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 المشكلة شنو هذول؟ المشكلة هذول يتحركون كثير. قرب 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 قرب. تدرون ان انا عندي شوف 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 القوة، شوف القوة، شوف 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 القوة، شوف هذه. هاك والله قصيته، والله نهيتهم هذول ايزي يا اخي. نبي شيء صعب. اتوقع راح يجون ثاني مرة لان يحاولون يخربون علي. قرب قرب. لا مو انت، مو انت. تعال تعال. ليش ما قاعد يضربه صح؟ المفروض الولد يقاتل من كيفه يعني، مو ينتظرني انا. والله قوي الاكس صراحة. لا ما اعرف، مو متعود شلون استخدمه صراحة. مو متعود شلون استخدم الاكس بالطريقة الجديدة. خلني احدد، خلني اسوي تحديد عليه. تحديد اول. عطى هذه، عطى هذه، هذه، هذه. قاعد يتحرك الندل، والله قاعد يتحرك. تعال هاك، لا تخلوني احلف والله ما اهيل عشانكم انتو. يلا تعال تعال. لا ما اقدر والله بموت. not belong قررت اني either. انا ما هيل عشانهم صراحة. حلو، تمام. الحين انا برجع للمكان الاول، وين ما بديت اول مكان وقفت فيه بالغارب راح اروح له. حلوة الطريقة الجديدة بس صعبة. ليش صعبة؟ لأنهم مزعجين، يتحركون بسرعة، ما يقعد، عرفت؟ فتكون الحركة حلوة بس هو ما يتحرك، انت اول ما تسوي الحركة تهد له الاكس يلف على طول. It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a beautiful place, but war makes it ugly. Enough. Stories are for the boat. We must focus. لا لا، انا غلطت والله. لازم اروح اسوي هذه الحديدة الثانية، ما سويتها، سويت بس واحدة. شفتوا هذه الحديدة اللي رفعتها فوق، لازم اسوي الثانية بعد. بعدين يقول لي ارجع هني، بعد عاد ارجع. It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a هذا beautiful اليمين. place, but war makes it ugly. You see with the eyes of a child. Old. We will finish مو انا that كنت بروح later. افعلها، بعدين طلعوا لي المزعجين هذول ونسوني صراحة. Wait, خلاص بس. Combined together like that, they kind of look like a rune. It doesn't make sense. Come back to the sand bowl. خل نروح نقرا الكلام اللي هناك. So, what do you mean I see with the eyes of a child? In war, a soldier sees beauty only in the blood of his enemy. Oh, we will finish that later. Father, the pillars and ring form an elvish rune. Draw it. Boy. It was the voices again, but different. هو قاعد voices. يسمع أصوات الولد. Less angry. They were asking for help. We are here for the light. I do not care who they are, nor what they want. You never care about anything. اخلص يا You ولد. have something to say? No. بس خلاص. What's happening? Whoa! Look what we found. Father? Yes. أوه، نزلنا The voice I تحت. heard, it was hard to make out, but way in the back I'm pretty sure I heard Mother. That is not possible. But I know what I heard. Atreus, enough. يا عجا هذا. Look at those horns. Behind me, boy. بقضي عليهم هذول بس That بنهيهم. can't be good. لا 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 لا. هذا واحد راح. شلون ضربني؟ شوف شوف انهيهم يا اتريوس. شوف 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 شوف، اثبت. والله ما قاعد يثبت. والله شكلي ضربته. بعطيه هذه بسوي اطبق عليه بس. ما اقدر اقطعه ولا شنو؟ والله بس خلاص الموضوع انتهى. Stay away from those cages. Wonder why they're locked up. Be ready. What? Okay, here we go. ما شفتها. شوف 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 شوف. يا أخي رهيب. That was worth it. اي بس عرفت. ها شو تسوي فيها هذه؟ تضرب هذه بال axe وتخلي ال axe تروح هني، تجي عند هذه شوي هني ورا، ايوه هني، بس تسحب ال axe. غلط. تجي هني تضرب ال axe هني. حلو؟ بعدين تجي هني وتسحب ال axe. خلينا نشوف. بس خلاص. Nice. هني أكون وصلت نهاية الجزء الثالث من تختيم God of War، ونشوفكم إن شاء الله في الجزء الرابع، والسلام عليكم.